أهلا بكم مشاهدينا الكرام، طابت أوقاتكم بكل خير. أحييكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامج في العمق. نبحث الليلة في التطورات السياسية في الملف السوري والمشهد الدولي الذي يزداد تعقيدا يوما بعد يوم فيما يتعلق بالمواقف الأمريكية والأوروبية والروسية تجاه الوضع والحالة في سوريا ورؤية كل طرف لمستقبل الثورة السورية. أرحب بكم وأرحب بضيوف هذه الحلقة الأستاذ أسعد مصطفى، وزير الدفاع السابق في الحكومة السورية المؤقتة للمعارضة السورية، وقد كان وزيرا أيضا سابقا في النظام السوري، وزيرا للزراعة ومحافظا لحماه. وضيفنا من اسطنبول الدكتور عمار القحف، الرئيس التنفيذي لمركز عمران للدراسات الاستراتيجية. مرحبا بكم ضيوفنا الكرام. أستاذ أسعد، هل يبدو المشهد الدولي اليوم أكثر تعقيدا فيما يتعلق بالملف السوري، بما يتعلق مستقبل الثورة السورية، خاصة أنه المواقف اليوم يعني ربما الكل يعبر، الولايات المتحدة الأمريكية، الدول الأوروبية الرئيسية، وروسيا لاعب رئيسي. كيف يبدو هذا المشهد الدولي بالنسبة لك كمعارض سوري وكشخص عمل مع المعارضة السورية وكشخص يتطلع لمستقبل سوريا بعد هذه الثورة؟ يعني هو الآن الحقيقة الموقف الدولي هذا هو، لكن الآن انكشفت المواقف. ما الذي انكشف؟ الآن انكشف حقيقة الموقف الدولي. يعني نحن من بداية الثورة كان هناك أقوال كثيرة، وكان هناك وعود، وكان هناك تصريحات، لكن كل هذه الوعود لم يطبق منها شيء على الأرض. الآن انكشفت حقيقة وظهر انحراف حتى عن التصريحات السابقة. يعني سابقا كل الناس، يعني الغرب كله، أمريكا، العالم، يقولون أن النظام مجرم، لا مكان لهذا النظام، يعني رأس النظام يجب أن يرحل، إلى آخر ما هنالك. الآن ظهرت أشياء أخرى يعني طبعا يعني غير معقولة وغير منطقية، وفيها شيء من الجرح العميق فعلا لكل سوري ولكل إنسان شريف. لكن أخي علي، دعنا يعني نشخص المشهد الآن يعني دخلت روسيا إلى سوريا بشكل عسكري، دخلت إلى الساحل. هي موجودة من السابق، لكنها عززت هذا نعم الوجود. موجودة في غرفة عمليات مشتركة، هناك خبراء السلاح في طرطوس، في دمشق، موجودة روسيا من أول يوم في الثورة وقبل. الآن هناك تطبيل وهناك هالة أن جاء الروس حسم الأمر. الأمر ليس بهذا الشكل أبدا. يعني الآن حقيقة المشهد، حتى لا نخدع، رأس النظام الآن عبارة عن حاكم صغير تحت الحماية الروسية. الآن هو حاكم، هو وطائفته أيضا بكل أسف، الطائفة التي لوثها وأساء لها وهي لم تكن كذلك. جاء الروس ووضعوا قواعد في المنطقة التي ينتمي لها الرئيس، رأس النظام. هل هذا الأمر يعني أصبح تحت الحماية الروسية لأن الحماية الإيرانية لم تعد كافية ولم تعد ضمانة له؟ هذا ما أريد أن أكمل. لنتذكر النظام بدأ حربه على الشعب السوري منذ بداية الثورة، يطلق النار. تقريبا في عام 2012 في نهايات 2012 ظهر أن النظام بدأ يتقهقر. تذكر حين ذاك دخل حزب الله حسن نصر الله وأعلن أنه يقول نحن لها، وأنه سوف يحسم الأمر وسوف يحرر القدس عبر القصير. بعد ذلك جاءت الميليشيات الطائفية من العراق، أبو الفضل عباس وفيلق القدس، وبعد ذلك قاسم سليماني المنقذ، ثم يعني آيات الله، وكل أولئك الناس أين هم؟ فشل الجميع. حسن نصر الله قبل عدة أشهر كان يتحدث وهو يمسح العرق عن جبينه ويداه تجفان، ويتحدث بشكل يعني يحاول أن يخدع جماهيره، وقد غرق هو
في منطقة القلمون وفي ريف دمشق وفي حلب، ولم يستطع أن يفعل شيء. كل هذه القوى انهارت. الآن جاءت روسيا. بالأمس نفسه حسن نصر الله على قناة المنار يرحب بالتدخل الروسي. إذا كل السابقين فشلوا، انهزموا أمام صمود الثوار السوريين. الآن جاءت روسيا. بالتأكيد سيكون مصير الغزو الروسي، الاحتلال الروسي هو نفس مصير من سبقه، عندما لا تستطيع إيران ولا حزب الله ولا الميليشيات التي ذكرناها أن تفعل شيء، ولن تستطيع. الروس أيضا سيكون نفس المآل بالتأكيد. هناك حديث طويل أستاذ أسعد عن موضوع التدخل الروسي اليوم وتداعياته على النظام السوري، المعارضة السورية، وكذلك على حزب الله وإيران اللذان يقاتلان بصف النظام السوري. لكن قبل ذلك أسأل الدكتور عمار ضيفنا من اسطنبول، هل يبدو أن روسيا اليوم كسبت المعركة السياسية في ملف سوريا، في مواجهة الغرب، في مواجهة الولايات المتحدة والأوروبيين؟ يعني كما يبدو اليوم أن الروس هم الأكثر وضوحا، رؤيتهم الأكثر وضوحا فيما يتعلق بالملف السوري، وهم اليوم من يرسمون ربما المشهد أكثر من غيرهم أصحاب التصريحات. حتى أنه الإنجليز والألمان الأوروبيين الحديث أنه والله هناك احتمالية أو أنه بقاء الأسد يعني مسألة مطروحة في المرحلة القادمة. كيف ترى هذا التنافس وهذا السباق الروسي الغربي فيما يتعلق في سوريا تحديدا؟ والله بداية الموقف الأمريكي يتسم منذ بداية الحراك في العالم العربي بكونه زاهدا في كافة شؤون الشرق الأوسط، سواء كان المجتمعية أو السياسية، ورسخت هذه الزهد بقضايا الشرق الأوسط الاتفاق النووي الذي أحسن الروس استثماره ليعودوا عودة جديدة يقدموا أنفسهم على أنهم منقذو الاضطرابات والفوضى التي عمت كما يقولون في الشرق الأوسط، وأنهم جاءوا لمكافحة الإرهاب. فلعبوا على هذا الوتر بطريقة نوعية ليقدموا أنفسهم كراعي سياسي واقتصادي لاستقرار المنطقة. وربما المواقف الأوروبية هي في العادة تنغم بنفس النسق الأمريكي المتراوح الذي يتبدل بين الطوارئ الإنسانية وبين التحولات، وهو مستعد لأن يعقد أي صفقة كما صرح أوباما اليوم بأنه مستعد أن يعقد أي صفقة مع أي جهة كانت في الوضع السوري. وبالتالي فإن الموقف الروسي يتدخل عندما فشلت كل الكروت الأخرى، ويتدخل ليحاول ربما لمزاحمة النفوذ الإيراني، لكنه يزيد تشظي المشهد الذي وصل إلى حافة الانهيار من بنية النظام العسكرية والاقتصادية والسياسية في دمشق، ويراهن على تقديم نفسه كراعي لمحاربة الإرهاب. دكتور عمار، نعم، إذا سمحت، يعني هل يمكن القول اليوم أن روسيا أصبحت هي اللاعب الأكثر تأثيرا من بين اللاعبين الدوليين؟ روسيا أصبحت اليوم برأيك اللاعب الأكثر تأثيرا من بين اللاعبين الدوليين فيما يتعلق بسوريا، قياسا على مواقف الولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا من الملف؟ السياسة الأمريكية سياسة زاهدة، السياسة الروسية سياسة تحاول استثمار الموقف. لا أقول أنها اليوم هي الأول والمتصدرة للمشهد، لأن المواقف الدولية أيضا متأرجحة ومتبدلة. موقف الرئيس الفرنسي واضح كان، مواقف الدول الخليجية على رأسها المملكة العربية السعودية كما أشار في بيانات متعددة وآخرها من واشنطن وزير الخارجية السعودية الأستاذ عادل جبير، يقول لا وجود للأسد في بداية المرحلة وفي وسط المرحلة وفي نهاية المرحلة الانتقالية. فأعتقد أن المشهد ليس موحدا، أن الدول سواء كان دول الأوروبية أو دول مجموعة الاتصال الذي يعني فيها دول محورية في الإقليم التي ما زالت تقف بجانب الشعب السوري وتقف بجانب المطالب التي تقول أنه لا يمكن لنظام
تشظى ولم يعد يمتلك السيطرة على جزء من أراضيه، ناهيك عن ميليشيات إيرانية متعددة الجنسيات. فالروس دخلوا المشهد ربما بسبب إفلاسهم من كافة الكروت الأخرى التي يمكن أن يلعبوا بها من الخارج، فحاولوا الولوغ، وربما يكون هذا مأزق في مزيد من التشظي ومزيد من تداعيات القوى العابرة الحدود. نعم أستاذ أسعد، قياسا يعني على المواقف المترددة التي يفترض أنها في صف الثورة السورية، يعني على الأقل شكليا، مواقف الأمريكية ولا الأوروبية ولا حتى العربية، ألا يبدو أن الروس اليوم هم في أفضل وضع من بين اللاعبين الدوليين؟ اليوم إذا كان الحديث صعبا، يعني الحديث عن رحيل الأسد صعبا قبل دخول أو تعزيز الروس لوجودهم، اليوم بعد تعزيزهم لهذا الوجود أصبح أكثر صعوبة. يعني لا أحد يستطيع فرض أمر لا تقبله روسيا. روسيا اليوم هي التي يمكن أن تلعب هذا الدور، بعيدا عن قوة المعارضة السورية التي أيضا تحتاج إلى دعم لم تحصل عليه، يعني لم تحصل عليه بشكل كافي. والله المشهد ليس كذلك. أنا أعتقد أنه روسيا الآن صحيح دخلت سوريا عسكريا، هي جاءت دخلت بلد بشكل احتلال، لكنها موقفها أصبح ضعيف. كانت روسيا تسوق نفسها على أساس هي وسيط محتمل أو شيء من هالقبيل، وتحاول يعني نحن لو كانت المعارضة السورية كل ما تروح موسكو تبشر. لو استعرضنا نحن يعني الخطوات الروسية، روسيا منذ سنتين تصنع معارضة، تحاول أن تستقطب ناس لتسوق ما تريد، ويبدو أنها يعني وجدت بعض الأشخاص الذين لا علاقة لهم بالثورة السورية على الإطلاق. روسيا منذ بداية الثورة هي عدو للشعب السوري، هي استخدمت الفيتو 3 مرات. تذكر يعني في عام 2011 بوتين زار إسرائيل أول الثورة، والبارحة عندما دخل إلى سوريا نتنياهو ذهب إلى موسكو. هناك تنسيق إيراني، روسي، طبعاً إسرائيلي، الآن عراقي. الموقف الروسي أنا أعتقد أنه هو الأضعف، وأنه مرفوض من الشعب السوري، وهو الآن كشف عن أوراقه. روسيا الآن تريد أن تفرض شخص قتل 500 ألف من أبناء شعبه أو من الشعب السوري، نحن لسنا شعبه، وأيضا هجر 15 مليون، وأيضا دمر يعني 3/4 البلد. روسيا الآن يعني تريد أن تغير الشعب السوري، لا تغير النظام، وهي تريد المسألة أخي علي أبعد من ذلك. يعني لماذا روسيا تتمسك ببشار الأسد؟ المسألة ليست شخص أو بديل لبشار الأسد، المهم شكل النظام. هي تريد مؤسسات النظام، تريد أن تحافظ على بنية النظام الطائفية في سوريا، تريد الجيش وتريد المخابرات. يعني عندما يقول لافروف من موسكو أن روسيا لن تسمح بإقامة نظام حكم سني في سوريا، من قال له أننا نريد أن نقيم نظام حكم سني في سوريا؟ وما علاقته بذلك حتى يحدد الطائفة؟ والآن هم جاءوا، تصور من سخريات القدر أنه نحن منذ سنتين ننتظر إقامة منطقة عازلة أو آمنة في شمال سوريا وفي جنوبها، الحدود التركية والحدود الأردنية، للناس المهجرين الذين يقصفون يوميا بالبراميل وبالقنابل المتشظية. الآن جاء الروس ليفرضوا منطقة كما يريدون لحماية منطقة الشبيحة التي هي منطقة النظام، يعني ليضعوا هناك. هم خائفون بعد أن تقدم جيش الفتح وحرر إدلب بالكامل، وبعد أن تقدم الثوار درعا وحرروا بصرة وبصرة الحرير، هم يعتقدون أن الثوار سوف يزحفون باتجاه الساحل وباتجاه دمشق، وسوف يعني يفعلون كما فعل النظام. نحن لا يمكن. الثوار صحيح نحن سنحرر سوريا، الثوار على الأرض، لكن نحن لا نغتصب النساء ولا يعني نذبح الأطفال ولا نستبيح ندمر القرى. يعني قيمنا قيم الشعب السوري. الثورة السورية يعني إحدى مصادر قوتها وعظمتها أنها حتى الآن بالرغم من كل مشاريع وبرامج التشويه
التي صنعت وعلى رأسها داعش لتشويه الثورة السورية، بقيت الثورة السورية ثورة ناصعة. هي الآن تقف تحارب وحدها كما قلت لك، استطاعت أن تسقط كل الأوراق التي جاءت سابقا، والآن آخرها الورقة الروسية. دكتور عمار، هل تعتقد أن ثمة تناغم وتوافق كامل روسي إيراني فيما يتعلق بالملف السوري؟ وإن لم يكن كذلك فما هي نقاط التباين المحتملة بين الطرفين؟ تختلف الروايات في العلاقة بين روسيا وإيران في الملف السوري، ولكن بحد أدنى هناك تنسيق بينهم بالتأكيد. لكن أيضا أن فشل الإيرانيين في السيطرة على الوضع بالطريقة الروسية قد يكون هو أحد أسباب دخول روسيا على الخط، ليس لتنافس بل ربما لتزاحم بعض هذا النفوذ في مفاصل النظام. مثلا الذي يدفع رواتب جيش الدفاع الوطني هم الإيرانيون، ضغطوا على النظام لتوظيف بعض الجهات، وهنا حاولوا السيطرة على عدد من مفاصل مطار حما وعدد من المفاصل العسكرية. دخل الروس بربما تفاهم كحد أدنى أو تنسيق معين، لكن هناك مزاحمة، ليس هناك منافسة، لأن الهدف بالنهاية هو قد يختلف شيئا قليلا بأن الروس يريدون السيطرة وهيمنة في الشرق الأوسط ويقدمون أنفسهم كمحاربين للإرهاب، بغض النظر عن وجود نظام بشار أو عدم وجوده، لكن الآن متمسكون به لمحاربة الإرهاب حسب قولهم على الأقل. أستاذ أسعد، تعتقد أنه يمكن أن ينشأ تباين ما، خاصة أن إيران دولة طائفية ميليشياتية، يعني مجموعة عصابات تعمل لها في بينما روسيا بالنهاية يعني دولة أكثر تنظيما، أبعد ربما عن سلوك الملاحق الإيرانية الموجودة في سوريا. أين يمكن أن ينشأ خلاف يعني أو لا يوجد فرصة لمثل هذا الأمر؟ يعني رأيي قريب من رأي الأخ عمار. أنا أعتقد أنه لا يمكن أن ينشأ خلاف بالشكل الذي نتصوره صدام أبدا. هناك تنسيق كامل لسببين. الأول أنه أيضا الفكر الروسي، فكر الإدارة، هو فكر طائفي. وقد ذكرت لك يعني عندما يقول لافروف كما ذكرت، هذا يعني كلام وقح حتى يتحدث. من أنت حتى تفرض حكم في سوريا؟ أو تتحدث عن مذهب، عن مذهب. ثم الروس أيضا هم يعتقدون، وهذا واضح، هم لا يريدون يعني صحيح عندما تتحرر سوريا هناك أكثرية، يعني كما هو الرئيس في روسيا مسيحي، سيكون الرئيس في سوريا من طائفة معينة إذا كان هناك انتخابات، هذا أمر طبيعي. لكن في سوريا ليس هناك فرق بين الطوائف، لا كان ولن يكون في المستقبل. الشيء الثاني أن روسيا تريد يعني هي نظام العمل الإيراني في سوريا ونظام العمل الروسي في ماذا يتباين؟ يتباين. إيران لها مشروع غير مشروع روسيا. نعم، روسيا تريد أن تسيطر على المنطقة، ورأيت الآن أن مفاعيل التدخل الروسي ظهرت. هم أقاموا مركز استخباراتي في بغداد وليس في دمشق. يعني ما دام أنتم جئتم إلى سوريا، لماذا الآن ظهر إلى العلن أن هناك مركز تنسيق إيراني روسي عراقي سوري وترتيب مع إسرائيل؟ ترتيب مع إسرائيل كما أشار وأعتقد مع دول إقليمية أخرى. أنا أعتقد أن هناك دول عربية داخلة على الخط. يعني أنا أعتقد أن مصر لها علاقة. يعني هذا ظاهر صحيح. هي ليست، أعتقد أن مصر جزء من هذا التنظيم الداعم لبشار الأسد. طيب عندما كان الرئيس المصري، نحن يعني عندما يتصرف مسؤول ولا يستحي منا، نحن يجب أن نقول أيضا أن لا نستحي من أن نقول ما يفعل بنا. كيف تصرف؟ يعني عندما كان في موسكو وكان بجانب الرئيس بوتين، قال اتفقنا على أن نكون نحن والنظام السوري هناك جبهة ضد الإرهاب، وهو سكت. الآن هناك علاقات استخبارية قوية بين النظام السوري وبين الحكومة المصرية بكل أسف. يعني نحن مجروحين، لأنه نحن يعني مصر، نحن لم يكن معنا النظام المصري السابق ولا الذي قبله.
نحن مجروحين مما يجري، لكن الآن هم ينسقون مع النظام السوري وينسقون مع الإدارة مع لم الروس. يتحدث أحد من الائتلاف ولا المعارضة السورية الأحزاب السياسية ولا كذا عن هذا الدور المصري؟ هذه مشكلة عندنا في قيادة الثورة. يعني يجب أن نسمي الأمور بمسمياتها، يعني يجب أن نفرز الدول التي تقف ضدنا، يجب أن نقول شعبنا يذبح، لا مجال للمجاملات. نحن يجب أن نسمي الأمور بمسمياتها، يجب أن يتوقف يعني الأخوة في مصر عن هذا الدور الذي يقوم به لدعم النظام المجرم في سوريا. دعني أعود إلى إيران. الآن المركز في بغداد. إيران تريد أن تكون لاعب على مستوى المنطقة، وتريد أن تكون أيضا أن تقايض أمريكا على قضايا أخرى في العالم، وتريد أن تطفئ القضية الأوكرانية بالقضية السورية، وتريد أيضا أن تحاول أن تنقذ يعني واقعها الاقتصادي المنهار. روسيا لها عدة خيارات. طبعا المشروع الإيراني مشروع مختلف، نعم هناك فرق. مشروع إيران في المنطقة منذ عام 79 هو مشروع طائفي، تصدير الثورة. مشروع إيران في المنطقة العربية بشكل واضح يقوم على شق العرب إلى قسمين، أن يذبح العرب بعضهم سنة وشيعة. هي تريد أن تشق كل الدول. وحين يكون الآن اليمن، من خلق المشكلة في اليمن؟ اليمن ليس فيها شيعة وليس هناك فيها يعني خلاف طائفي. إيران الآن تصدر عدة مسائل. أول شيء تصدر دعاة ينشرون التكفير. الآن هم يتحدثون عن التكفيريين. أول من تحدث ونشر الفكر التكفيري في المنطقة هي إيران. هي تكفر الآخرين وتنشر في المنطقة العربية، تحاول أن تجد هذا الشرق، حتى كما قلت يكون هناك يعني صراع عربي، وهذا يحدث في لبنان ويحدث في سوريا ويحدث في العراق ويحدث في اليمن، وهي تخطط لدول أخرى. الآن إيران تتغلغل في المغرب، تتغلغل في دول أخرى، تتغلغل في مصر. كانت تتغلغل في زمن الرئيس مرسي، وكانت قبل الرئيس مرسي، وتتغلغل الآن. هي بغض النظر عن الحكومات لديها مشروع طائفي. إيران تريد أن تضعف المنطقة، ويوجد لها في كل بلد لوبي قوي، وهذا اللوبي من خلاله تستطيع أن تسيطر على المنطقة. دكتور عمار، هناك فصائل قوية اليوم سورية معارضة إسلامية في غالبها تخوض قتالا على الأرض، والآن روسيا يعني أصبح وجودها أكثر وضوحا. هل يمكن الحديث عن أفغانستان ثانية، مواجهة أخرى على نمط تلك المواجهة التي كان يقودها الإسلاميون ضد أفغانستان إبان الاحتلال السوفيتي؟ كيف يمكن أن تتصرف فصائل المعارضة تجاه الروس؟ يعني نتمنى أن لا تصبح سوريا أرض للصراع ولحرب طويلة الأمد، كما صرح الروس بأنهم يريدون لإرهابيهم أن يذهبوا إلى سوريا ولا يعودوا إلى روسيا مجددا. يعني لكن للأسف أن التدخل الروسي والاحتلال الروسي اليوم في سوريا سيغذي تدفق مزيد من المهاجرين الأجانب، وبالتالي تقوية الجماعات العابرة للحدود وتنامي الإرهاب الذي حاربه الشعب السوري منذ اليوم الأول، الإرهاب الذي وقفت كافة قوى الثورة والفصائل وقوى المقاومة الوطنية اليوم في وجه كافة فصائل الإرهاب. فالحديث عن أن تكون سوريا أرضا كما أرادها العديد من الدول في تصريحات رسمية وغير رسمية، أن تكون هي مرتع لحرب تنهي به ما يسمون المتطرفون من كافة الدول، ربما الأفضل أن يتوقفوا عن التدخل السافر. وفي وجه هذا التدخل أيضا نحن بحاجة إلى مزيد من التدخل الإيجابي الذي يدعم هذه الفصائل ويدعم هذه القوى، بمعنى أن المجموعات الدولية الداعمة للثورة، ودعني أسمي هنا المملكة العربية السعودية، دولة قطر ودولة تركيا وغيرها من الدول الداعمة، لكن بشكل أساس هذه الدول عليها أيضا أن تزيد من دعمها لهذه القوى التي تحارب الإرهاب منذ اليوم الأول، والإرهاب الأصلي ومنبع الإرهاب وهو نظام بشار الأسد القاتل، الذي كان هو أصلا سبب من أسباب نشوء وجذب كافة القوى العابرة للحدود. أستاذ أسعد، اليوم في دراسة يعني
طلعت على دراسة تقدير موقف المركز العربي للأبحاث، حدود التدخل العسكري الروسي في سوريا تقلل من قدرة التدخل على الحسم، أنه لا تستطيع روسيا من خلال تدخلها الحسم في هذا الصراع القائم بين النظام والمعارضة السورية والثورة، وأنه هي تكتيف يعني هدفها النهائي أنه منع سقوط النظام السوري في مناطقه ما تبقى له من مناطق، وليس استعادة ما خسره النظام من أراضي ومدن خلال الفترة الماضية. كيف يمكن أن تعمل أو تتعامل خلينا نقول فصائل المعارضة السورية اليوم مع هذا الوجود الروسي؟ أنا قلت في بداية الحديث أن روسيا لن تنجح، لا يمكن على الإطلاق. سيكون مصير مشروع الهزيمة كما هزمت، يعني إيران أقرب إلى النظام والعراق أقرب. يعني إيران أرسلت طائرات، معروف الطائرات العراقية 24 طائرة، العراق دفع 4.5 مليار دولار ثمن الأسلحة لروسيا، إيران 35 مليار وفشلوا. الآن حتكون مواجهة مباشرة الآن أم أن الروس لن يضعوا الوضع في هذا الحالة؟ الروس لن ينزلوا قوات يعني برية في مواجهة الثوار، هم يعرفون ماذا سوف يحدث لهم. هم سيدعمون، يحاولون أن يدعموا قوات للنظام وهي ليست يعني لا يمكن إعادة تأهيلها، ويحاولوا أن يعطوا يعني أنه نحن موجودين هنا مظلة. لكن الآن مطلوب شيئين حتى أكون صريح. منذ بداية الثورة ونحن نطلب، نحن نقصف بالبراميل وبالصواريخ والآن روسيا أرسلت طائرات حديثة. أصبح من حقنا عندما تدخلت روسيا خارج مجلس الأمن، تدخلت بشكل إفرادي، من حقنا الآن أن نمتلك، من حق الثوار على الأرض أن يمتلكوا السلاح المضاد للطائرات. أشقائنا فعلا الذين يدعموننا منذ بداية الثورة، وهذا ليس سر، المملكة العربية السعودية وقطر، وهم الآن في أحسن حالاتهم الحمد لله. الآن هناك تنسيق، هناك تعاون، ونحن نطمح أن يكون هناك تحالف، ولم لا؟ يعني يجب أن يكون هناك تحالف تركي سعودي استراتيجي في المنطقة. بس أنا المطلوب الآن، يعني دعني لا أغادر هذه النقطة، الآن مطلوب شيئين. نعم، على فصائل المعارضة أن تتوحد، يعني جيش الفتح في إدلب، جيش المجاهدين. هذا اللي إذا سمحت لي أستاذ سعد، أنا أريد أن أتوقف مع فاصل، بس مسألتين مهمتين أريد أن أعود لهما بعد الفاصل معك ومع الدكتور عمار، حول موقف الدول الثلاث الداعمة السعودية، قطر، تركيا، وكذلك موقف فصائل المعارضة أيضا المتباينة والمختلفة فيما بينها في ظل هذه الأوضاع الجديدة. لكن دعني أتوقف مع فاصل قصير مشاهدينا الكرام، نعود بعده للنقاش في هذه النقاط للجبهة الأخرى، جبهة الثورة السورية والداعمين والمقاتلين فيها، فتفضلوا بالبقاء معنا. اهلا بكم من جديد مشاهدينا الكرام في هذه الحلقه الجديده من برنامج في العمق، نبحث فيها التطورات السياسيه والميدانيه في الملف السوري بعد مشهد جديد نشأ او احدث لنا نسخه جديده من حلف الممانعه في المنطقه بين ايران والنظام الطائفي في العراق وحزب الله والنظام الطائفي في سوريا الذي يحاربه الثوار، والذي استعان بالتدخل الأجنبي، كان طبعا قائما على فكرة ممانعة الأجنبي، الآن هو يستعين بهذا الأجنبي، وهذا الأجنبي كما أشار الروسي ينسق بشكل مباشر غرفة عمليات مشتركة مع إسرائيل لتنسيق التحركات الروسية والإسرائيلية تجاه الهدف الرئيسي حماية النظام السوري. إذن حلف ممانعة ضد التحرر العربي، ضد السيادة العربية، ضد قيام دول عربية ديمقراطية حرة يحكمها أبناؤها، بل دول أو أنظمة ملاحق للأجنبي، ملحق للإيراني بشكل رئيسي وللروسي وغير ذلك بشكل كبير. ضيوفي طبعا السيد أسعد مصطفى وزير الدفاع الأسبق في الحكومة المؤقتة السورية، والدكتور عمار القحف الرئيس التنفيذي لمركز عمران للدراسات الاستراتيجية. أستاذ أسعد، موقف الدول الثلاث موقف داعم، يعني لم يبقى للثورة السورية إلا السعودية، قطر وتركيا. ماذا بإمكان هذه الدول؟ السعودية طبعا قادت تحركا مع روسيا نتج عنه استقبال علي مملوك، كانت محاولة، بعد ذلك وزير الخارجية الجبيري تحدث
بشكل قاطع عن عدم إمكانية بقاء أو دور الأسد سواء في القريب أو في البعيد. موقف قطر من هذه المسألة أيضا واضح، والأتراك كان في تصريح لأردوغان وبعد ذلك طبعا تم الحديث عن أن الترجمة كانت غير صحيحة أو غير دقيقة، لا نعلم تماما. ماذا بقي في يد هذه الدول الثلاث الآن مقابل الحلف الروسي الإسرائيلي الإيراني العراقي الرسمي السوري؟ يعني مو ماذا بقي، لديها الكثير. الآن الأمر الطبيعي ما دام تدخل الروس بهذه الوقاحة وهذا الاحتلال، بس احنا راح نسوي صفقات مع روسيا يعني مقابل تدخلها. معلش يعني صفقات لدول، يعني ليست كل الدول العربية، ليس صفقات. يعني الدول العربية دائما في حقيقة الأمر تتصرف بشكل يعني السعودية وقطر وتركيا بشكل موضوعي بشكل منطقي. يعني هم دول يحترمون قيم السياسة الدولية. لا يمكنهم مواجهة روسيا. لا يمكنهم. كيف؟ نحن نواجه روسيا في سوريا، أنا أقصد ليس المواجهة المطلقة. يعني نحن لا نريد أحد أن يواجه روسيا. الروس سوف ينهزمون. نريد أن يستمر، يعني من حقنا أمام السلاح الروسي أن يستمر السلاح للثوار، ومن حقنا أن نعطى سلاح مضاد للطائرات. ايش موقف أمريكا من هذا هذا الأمر؟ لأن أمريكا بداية الثورة كانت عاملة فيتو على نوعية السلاح. يعني أؤكد لك، يعني أنا خلال وجودي في الحكومة المؤقتة تشرفت يعني في ديوان صاحب السمو أمير قطر، ورأيت يعني من قلبه، رأيت، وأنا أقول هذا الكلام ليس يعني هذه حقيقة يجب أن يعرفها الناس، حرصوا على الشعب السوري. وأيضا زرت الأشقاء في السعودية، وأيضا اجتمعنا مع الملك سلمان، كان يومها وليا للعهد، ومع المرحوم سعود الفيصل. الأخوة الأتراك نعيش معهم بشكل دائم. هذه الدول لا يمكن أن تتخلى عن الشعب السوري. الآن هناك فرصة، يعني الروس خلقوا مبرر لأن يكون الدعم الآن جدي. والعلاقات بين الثلاثة ما كانت ولا بد. الآن العلاقات ممتازة. الآن أفضل. أما الموقف الأمريكي هنا المشكلة. يعني دعني أقول لك شيء. الثورة السورية تصور أنها تقاد بغرفتي عمليات إلى غرفتين عمليات كبار، وحدة في الأردن وحدة في تركيا، الموك والموم. أمريكا تسيطر على الغرفتين بكل أسف. خلال كل الفترة الماضية أمريكا تمنع السلاح النوعي عن الثوار. أمريكا تمنع الثوار من التقدم إلى مناطق معينة. أمريكا تمنع توحد الثوار. يعني ما حدث في إدلب جيش الفتح فاجأ الجميع. أمريكا ولا طهران هذه؟ يعني مواقفها كأنها طهران. أنا الآن صريح، يعني لم يسمحوا أمريكا، يعني تمنع نوعية من السلاح، تمنع التوحد، نعم، تمنع دخول مناطق معينة. نعم. دعني أقول لك شيء. يعني الناس يقولون أن أمريكا تهمل الثورة السورية، هذا غير صحيح. الولايات المتحدة الأمريكية تمسك بالثورة السورية من عنقها. هي تمنع أشقائنا. أنت ذكرت الآن تركيا وقطر والسعودية، تمنعهم من يعطونا السلاح المطلوب، وهم لا يستطيعون تجاوز المنع، وتمنع وصول الأموال. يعني نحن الآن الثوار في الشمال والجنوب بحاجة للطعام أحيانا، وهم يعني يقاتلون. ما حدث في الزبدان يعني بالنهاية نتيجة عسكرية كانت لها علاقة بالحصار، منع وصول الغذاء والسلاح. يا سيدي، عندما يفرج الأمريكان، ونحن نقول ذلك بصراحة، عندما يفرج الأمريكان عنا يتركوا أشقائنا يساعدونا ويتركونا نتوحد، ولا يدخلوا ليقسموا الفصائل السورية. هناك تنظيم داعش، تنظيم إرهابي، نحن وحدنا الذين قاتلنا داعش. أنا الآن أقول لك يعني هم لم يقاتلوا داعش. يجب أن يفرجوا الآن أمام التدخل الروسي. طبعا هناك تنسيق روسي أمريكي، لكن لا يجب أن يكون هذا التنسيق للاستمرار في تهجير الشعب السوري وتفريق سوريا من أهلها. إذا استمر الموقف الأمريكي بهذا الشكل، روسيا تدخل وهم يمسكون. هذا اللي يمكن أسأل فيه الدكتور عمار. دكتور عمار، ماذا بيد الدول الثلاثة الوحيدة المتبقية داعمة للثورة السورية؟ تركيا، السعودية، قطر، في ظل هذا الحلف الآن الممانع الكبير الذي يتشكل والذي يدعمه السيسي، يدعم نظام الأسد ويتحدث بشكل واضح عن ضرورة بقاء الأسد واستمراره ودعم كل هذه الميليشيات. ماذا بقي بيد الداعمين وفي ظل فيتو أمريكي على نوعيات من السلاح
على أراضي يمكن التقدم لها وما إلى ذلك. أنا يعني أعتقد أن هناك مبالغة في الفيتو الأمريكي. هو فعلا موجود، ومؤخرا حتى في الأشهر الأخيرة توقف الدعم عن الغرفة الجنوبية، لكن كما وصفت لك الموقف الأمريكي هو ليس متردد، هو حاسم أمره أنه لا يريد موقف ولا يريد اتخاذ أي قرار، بل ربما كان التدخل الروسي في سحب الملف الكيماوي أنقذ أوباما من أن يتدخل للمرة الأولى، وأنقذه اليوم مرة ثانية عن التدخل لمحاربة الإرهاب كما يقولون. فالموقف الدول الداعمة على رأسهم الثلاث دول، لكن هناك دول أخرى تنحاز لهذا الصف إذا رأت الكفة ترجح لهذه الكفة، ومنها كثير من الدول الأوروبية وعلى رأسها فرنسا كما عبر رئيسها هولاند مؤخرا. فلديهم كروت يعني أو أوراق كثيرة يمكن العمل عليها ابتداء من الداخل السوري. هناك زخم عسكري لقوى المقاومة الثورية خلال اليومين الماضيين، خلال الأسبوعين الماضيين، خلال الشهرين الماضيين. ينبغي على القوى الإقليمية دعم هذا سياسيا وعسكريا، ابتداء أيضا من موقف قوى المعارضة السياسية، أيضا أن تستثمر هذا الانتصار العسكري الميداني الذي فعلا قلب موازين القوى، وربما هو الذي استدرج أو هو الذي دعا للروس أن يتدخلوا لينقذوا حليفهم الأسد في دمشق. لكن يعني دخلوا وبدأوا أيضا يتواصلوا مع بعض الكتائب ليحاولوا أن يضعوا خطوط لوقف إطلاق النار بينهم، لأنهم أيضا لا يريدون أن يندلع حرب مع قوى المقاومة، وإن كان حصلت بعض المناوشات العسكرية في اللاذقية، لكن كانت إيران هي التي تفاوض الكتائب. الآن الروس يبدو يريدون أن يدخلوا على الخط. ما بيد الدول الداعمة كثير، وأعتقد لديهم العديد من المسائل التي يمكن أن يؤثروا في ميزان القوى العسكرية في الداخل بشكل مستمر وبشكل سريع وبشكل يفاجئ أيضا الزهد الأمريكي الموجود بقلب موازين القوى، ودع الثوار السوريين يديروا منطقة من المنطقة الآمنة. أصبحت ضرورة، يعني قبل أن تكون ضرورة إنسانية، هي ضرورة سياسية وعسكرية واستراتيجية للحفاظ على أمن تركيا في الشمال وعلى أمن دول الخليج أيضا. أستاذ أسعد، أمام قضية تنظيم الدولة والإرهاب ومحاربة الإرهاب والتحالف الدولي لمحاربة الإرهاب، وأمام أيضا إشكاليات فصائل المعارضة السورية وخلافاتها وتباينها ومشاريعها المستقلة، كيف يمكن أن تعمل هذه الدول على تحقيق شيء؟ يعني هناك عقبة وجود داعش، وعقبة أن من يعول عليهم في إسقاط النظام السوري هم أصلا متباينين ومختلفين. يعني الأمر الآن فعلا الصورة مختلفة. يعني الآن هناك شيء جديد بكل أسف. يعني الثورة السورية مظلومة حتى إعلاميا. الآن جيش الفتح في إدلب وفي شمال سوريا موحد، الفصائل في حلب موحدة الآن. يعني ما كان يسمى بالجيش المجاهدين أو الجبهة الشامية، هذه الفصائل تجمعت الآن وهي تنسق مع بعضها. الآن في الجنوب موحدين، في حوران، في غوطة دمشق موحدين. الآن هناك 4 تجمعات كبرى في سوريا موحدة. نحن نأمل من أشقائنا وأخوتنا أن يساهموا في توحيد، أن يساعدونا. السياسية المعارضة غير موحدة وضعيفة وهشة. دعني أتحدث الآن عن الجانب العسكري وهو المهم. هناك 4 تجمعات موحدة الآن، ليس هناك أجندات. يعني الآن كل الناس تتجه باتجاه محاربة النظام وباتجاه محاربة داعش. نحن حاربنا داعش في الرقة، وحاربنا داعش في دير الزور، والذين قتلوا في دير الزور الشعيطات أهلنا أقربائنا، والذين قتلوا أيضا في الرقة، والذين حاربوا كل هؤلاء الناس. نحن الآن نحارب داعش ونحارب أيضا البي، أيضا تنظيم البي الذي هو أيضا ينسق مع النظام. والبارحة حاول أن يقطع الطريق بين حلب وبين تركيا، ولكن طبعا يعني الثوار تصدوا له بشكل وحسموا الأمر. هناك فرصة. الكتائب، هناك 4 تجمعات موحدة. الآن التدخل الروسي سوف يساهم بسرعة
في الآن هناك غليان واستنفار عند الثوار على الأرض في كل المناطق للتصدي للموقف للتدخل الروسي. المعارضة السياسية فعلا يعني هذه يعني مشكلة الحقيقة. هذه مأساة يعني أنا لا أريد أن الثورة السورية. أنا لا يعني الحقيقة دائما أنا كنت مع المجلس الوطني وأنا مع الائتلاف وأنا مع المؤسسات، لكن هناك واقع، يعني هناك واقع في المعارضة. يجب الآن أن يعاد النظر في الائتلاف، أن يهيكل الائتلاف، يجب أن يهيكل نفسه، أن نختصر العدد من 120 إلى 15 شخص 20 شخص متفرغين يجلسون يقودون العمل ليل نهار. أن يكون لدى الائتلاف استراتيجية سياسية واستراتيجية عسكرية في هذه المرحلة لمواجهة المستجدات ساعة بساعة، ليس بين اجتماع الهيئة العامة أو هناك كوادر جيدة في الائتلاف، هناك أشخاص ممتازين يجب أن نعول عليهم. أيضا يعني يجب أن تلغى كل التناقضات وأن يكون هناك الآن توحد، أن يكون هناك يعني إذا لم يستطع الائتلاف أن يقوم بهذا العمل وقد لا يستطيع، وليس ذنب يعني قيادة الائتلاف الحالية. الائتلاف بالأساس شكل يعني ليكون بهذا الشكل، شكلته يعني تدخلت سفارات أجنبية ومحاصرة، يعني تركيبة لا تستطيع أن تقود الثورة كما يجب. إذا لم يستطع الأخوة في الائتلاف نرجو أيضا من أشقائنا السعودية وقطر وتركيا أن يتدخلوا ليكون هناك الآن جسم قوي يكون بمستوى قوة الفصائل المقاتلة على الأرض. يعني الثوار على الأرض يعني أنا ذكرت لك يعني هم بتصميم هائل، عندما ترى بعضهم لا يمكن أن يهزم هؤلاء الناس. الثورة السورية على الأرض لا يمكن أن تهزم، هم مستعدين للقتال. الروس جاءوا يعني يظنون أنها فسحة، مهما طال الزمن في النهاية سوف يعني تنتصر الثورة السورية، لكن بدل أن تنتصر بعشرات آلاف القتلى وبتهجير ملايين نريد أن تنتصر بأقل قدر من المعاناة. دكتور عمار، قياسا على المعطيات السياسية اليوم، المشهد الدولي والمعطيات على الأرض في سوريا، اليوم مقال للدكتور برهان غليون يتحدث عن يعني يتساءل هل نحن أمام انقلاب في السياسة الدولية تجاه القضية السورية؟ قياسا على كل شيء، هل يبدو أن بقاء رأس النظام السوري أكثر احتمالية الآن مما كان عليه في السابق، على الأقل في مرحلة الانتقالية؟ يعني لا أعتقد أن ذلك ممكنا أصلا من الناحية العملياتية، حيث أنه لا يعني النظام مفكك اليوم ولا يملك رأس النظام بشار الأسد السيطرة على أي جزء منه، لم تعد لديه أي ورقة يلعبها، فالجيش والمخابرات مسيطر عليها من القوى الإيرانية وبعضها من القوى الروسية، وهم الذين يأمرون وهم الذين ينهون وهم الذين يدفعون الرواتب وهم الذين يسرحون. فلديك أكثر من 14 ميليشيا تسيطر على أراضي معينة. هناك جنود ينشقون من جيش النظام الرسمي، الجيش ما يسمى الجيش العربي السوري، إلى فصيل آخر تابع أيضا لنفس النظام في حما وفي مناطق غيرها، بمعنى أن لديه إقطاعية كبيرة جدا ولديه لا مركزية عسكرية متكاملة تتقاسم هذه الميليشيات المناطق. فهي حتى لو شاءت الدول أن تعيد تأهيله فهو غير ممكن، لا يوجد إمكانية لتأهيله. وأنا يعني أريد أن أعبر على موضوع مواقف القوى المعارضة وقوى الثورة هي أكثر توحدا من أي وقت مضى. مبادرة المجلس الإسلامي السوري الأخيرة بإبراز المبادئ الخمسة التي وقع عليها أكبر عدد من الفصائل المقاتلة وأيضا من السياسيين وأيضا من المجالس المحلية، الذي أعطى زخم كبير لها. وهناك لجان منذ عدة أشهر على مستوى الفصائل سواء كان في الشمال والجنوب. أعتقد أن الائتلاف بحاجة إلى ثورة وربما ثورة داخلية، لكن أيضا ما يمكن أن يقوم به الدول أن يرعوا منطقة يدفع جزء من الائتلاف مع القوى العسكرية لتكون وتدير الأمر في الداخل السوري، وهذا مما سيدفع الائتلاف حتميا لإيجاد آليات جديدة للعمل. أما إعادة تأهيله أو تغييره أو إصلاحه أو شيء في الخارج فهذا لن يفيد إلا إذا انتقل جزء أو كله إلى أرض سورية يحكمها السوريون وتدار بتفاهم بين السياسيين وبين العسكر،
بحيث يستثمر الإنجازات العسكرية في العمل السياسي من داخل الأراضي السورية، وبالتالي ممارسة حماية الأمن الإقليمي وممارسة حماية الدول الصديقة المجاورة، لأن أمن الحدود الدول المجاورة من أمن سوريا، ونحن كثوار مهتمون بهذا بأمن دول الجوار، ومهتمون بعدم انسياب القوى العابرة الحدود عبر الحدود السورية. نعم. أستاذ أسعد، فيما تبقى من الوقت دقيقتان أود أسألك عن عن أمرين: مسألة احتمالية بقاء الأسد على رأس النظام في مرحلة الانتقالية في ظل هذه الظروف والمعطيات، والمسألة الأخرى احتمالية التقسيم في سوريا مع وجود روسيا في الساحل واهتمامها في هذه المنطقة، وحديث بشار أيضا قبل فترة أنه يعني فقد إقراره بفقدان أجزاء كبيرة وعمله على حماية الأجزاء المتبقية. بقاء الأسد واحتمالية تقسيم سوريا. كلمة واحدة يعني بعيدا عن الأمنيات، أنا أتحدث عن الواقع. أنا أتحدث بشكل عملي. أنا ذكرت لك تسلسل الأحداث. لا يمكن أن يبقى الأسد حاكم لسوريا ولو بقي سوري واحد منا نحن، يعني حتى لا يبقى ولا سوري حين ذاك يفكر الناس، وأنا أتحدث بلغة الناس البسطاء. الأسد محروق حتى عند الطائفة العلوية، وأنا قلت هم متمسكون بالأسد من أجل المؤسسات اللي وراه. نحن معنا هناك علويون، يعني أخوتنا في الدكتور منذر ماخوس أذكره، يعني ضفره قد بيت الأسد، يعني حتى عند الطائفة العلوية هناك ممثلين للطائفة موجودين في المعارضة. هذا مستحيل. لا يمكن أن يبقى الأسد ولا دقيقة في المرحلة الانتقالية، وأي حل من هذا النوع لا يجرؤ أحد من المعارضين أن حتى يفكر به. هذا واحد. الشيء الثاني، أنا أريد أن أقول أرجو أن يتوقف أخوتنا جميعا عن محاولات تشويه الثورة، يعني أن يتهموا الفصائل أنه في الفصائل الإسلامية المعتدلة كلها فصائل جيش حر، ليست متطرفة، ليست متشددة. كل هذه الفصائل يعني أحرار الشام وفيلق الشام، أنا أسمي هم حاربوا داعش وأجناد الشام. هذه فصائل خلقت في الثورة، لم تكن سابقا. نعم. هذا واحد. تقسيم انتهى الوقت. بس التقسيم أيضا مستحيل. سوريا لا تتقسم، قسمها الفرنسيون وعاد السوريون إلى بعضهم. التقسيم وين؟ لا يمكن أن تقسم سوريا. الآن جاءت روسيا هي في مشروعها المستقبلي البعيد، إذا لم يمكن أن تقيم كانتون هناك. هذا لا يمكن أن يكون هناك كانتون في منطقة محيطة، يعني غير حاضنة له، مستحيل. وبقية مكونات الشعب السوري، الدروز والإسماعيليون والمسيحيون كلهم إخوتنا، هم يرفضون ولا يمكن أن تقسم سوريا. أشكرك الأستاذ أسعد مصطفى، وزير الدفاع السابق في الحكومة السورية المؤقتة تابعة للمعارضة السورية، وزير أيضا سابق في النظام السوري قبل سنوات ومحافظ لحماه. شكر موصول للدكتور عمار القحف، الرئيس التنفيذي لمركز عمران للدراسات الاستراتيجية. وأشكركم أنتم مشاهدينا الكرام على طيب متابعتكم. نلقاكم إن شاء الله الأسبوع المقبل وحلقة جديدة من برنامج في العمق. تحيات كافة الزملاء وفي أمان الله.